بالنسبة لمقادير البي تي 4، هاي 5 طحين، هاي 2.5 ب2.5. راح نخلي 3 كيلوات زبد، راح نقسمها كيلو ونص زبد وكيلو ونص دهن، ويبقى كيلو شكر وكيلو ونص مي. ورا ما اخلطها راح اوزن لكم بالكوب، الكوب ايش قد ياخذ مثلا قياس، حتى اذا اقول لكم كيلو مثلا طحين معناته 5 كوابه مثلا يصير هيك. بالنسبه للزبد هو نفسه، هذا يسمونه دهن جامد، احنا نسميه زبد. هذا شوفوا، راح نخلي من عنده كيلو ونص وكيلو ونص دهن الدار او جنه، بس جنه افضل، اللي عنده جنه او دار عادي. اكو طريقتين، تقدر تخلط الزبد والطحين وبعدين تخلي الشكر والمي، شلون الشيره تخبطهن تذوب الشكر وتديرهم فوقاهن. والطريقه الثانيه تخبط الشكر والمي والزبد وتذب الطحين فوقاهن. بالنسبه للميزان مصفر، هذا الزبد، هاي كيلو ونص زبد، كيلو ونص زبد، خلي عليه كيلو ونص دهن. هاي صار 3 كيلوات، هذا زبد ودهن خبط، خليهم بالخلاط. نخلي هسه عليهم كيلو ونص مي وكيلوين شكر، او نخلي الطحين، راح نشتغل طريقة الطحين هسه، الطحين ويا الزبد على مود من نفس الفيديو اللي نشرته طريقة. هسه هذا الطحين كيلوين ونص، هذا الطحين خلينا 2.5 فوق الزبد، بس ينعجن شوي نخلي 2.5 الثانية، المي والشكر بالاخير. شوف الخليط شلون قام يصير، شلون الكريم. خلي الطحين الثاني، هذا الطحين الثاني خليناه هسه شوف. وزن الشكر كيلوين، مي كيلو ونص. شو تسوي؟ نذوب الشكر ويا المي هيك خبطه سريعه وننزله على هذا الخليط بالعجان. نعطي سرعة شوي للخلاط. هسه نجي ندير الخليط الشكر والمي. هنا حبايب العجينة كملت، راح نشيلها خليها بكيس مال صب حلواني ونبني ونصبها. هاي العجينة كملت، راح نصبها، راح تطلع عنده 12 صاجة من هاي 60 في 40. هسه هاي الصب، هسه راح اشتغل هاي الفورمة المشيفة. نكمل الصيانة على هاي المنوع. هاي من داخل الفرن. بالنسبة لإرادة التزيين مال شكل البي تي 4، هذا بالداخل نوتيلا بيضة خلينا طبقت، والأشكال بكيفكم. هسه مثل ذاك، هسه هاي مروار أحمر نقطة بالنص ورشيناها بأبيض. هنا نغطسها بالكاكاو ونخليها مبروش ملون. هذا 3 أشكال ب3 أشكال.